شاف منصف قناة الطبخ والحلويات. شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم اللي هما بطبيعة الحال كيحفزوني بزاف. اليوم ان شاء الله غادي نديرو الكيك دامي. كيك دامي اللي هو واحد الكيك كيجي زوين بزاف وخفيف بزاف وسهل في التحضير ديالو، وكذلك المقادير ديالو سهله ورخيصه بزاف. وانا متاكد ان شاء الله الا جربتوه هيعجبكم وهيعجب وليداتكم بزاف بزاف بزاف. باش ما نطولش عليكم نمشيو ناخذ المقادير. مي قبل ما نمشيو ناخذ المقادير، لاول مره هيدخل القناه ديالي او هيشاهد الفيديوهات ديالي ما ينساش يدير ابوني وما ينساش يضغط على الجرس. مشينا ليتس جو. رجعنا لكم مشاهدينا باش ناخذ مقادير ديال الكيك دامي. غنحتاجو فيه 7 ديال البيضات ما يعادل 300 غرام ديال البيض، وكذلك 300 غرام ديال الزبده، 300 غرام ديال سنيده ما يعادل زلافه، 350 غرام ديال الدقيق ما يعادل زلافه ونص، ساشيه ديال الفاني، و50 غرام ديال بودر كاكاو ما يعادل 2 معلقات كبار يكونوا عامرين. وبالنسبه للكاناش ديالنا اللي غادي نديروه في الكيك دامي غنحتاجو كاس ديال لا كريم فريش، وغنحتاجو واحد شويه ديال الشكلاط ما يعادل واحد 10 ديال الدراهم ديال الشكلاط هكاك مقطعه على هذا الشكل هذا، وغنحتاجو واحد شويه ديال الزبده. نمشيو دابا باش تشوفوا الطريقه اللي غنحضروا بها الكاناش ديالنا وكذلك الكيك دامي. رجعنا لكم مشاهدينا باش نحضروا الكاناش ديالنا. كما كتلاحظوا معايا لا كريم فريش كنحاولوا نسخنوها مزيان، يا اما فوق البوطه يا اما في الميكرووند. كنحاولوا نضيفوا عليها معلقه صغيره ديال الزبده، كنبقاو كنضيفوا الشكلاط ديالنا شويه بشويه. كيوجد الكاناش ديالنا بحال ما هكا وكيذوب لنا كاع الشكلاط وديك الزبده اللي درناها مع لا كريم، كنخليوه يبرد واحد شويه ونمشيو باش نقادو الكيك دامي ديالنا. ودابا مشاهدينا ندوزو نقادو الكيك دامي ديالنا، وهانتوما غتشوفوا المراحل اللي غادي نديرو. اول حاجه نديرو الزبده،
لاحظتوا معايا مشاهدينا الزبده درناها شويه بشويه، ومن بعد ذلك درنا سنيده حتى هي كنديروها شويه بشويه، ومن بعد ذلك كنضيفوا عليهم الساشيه ديال الفاني، ودائما نبقاو كنقلبوا بواحد السباتول باش ديك الزبده وسنيده تندمج لنا كامله وترجع لنا على الشكل ديال البوماد. خليكم معايا دابا باش تشوفوا المراحل الاخرى كلها.
وبعد ما كيوجد الخليط ديالنا تيجينا على هذا الشكل هذا، تيكون سائل بحال ما هكا. هذه هي النتيجه اللي تنحصلوا عليها. ودابا ملي كيوجد الكيك دامي بحال ما هكا على هذا الشكل هذا، كنحاولوا نفرقوا هاد الكميه هذه اللي عندنا على جوج. هانتوما غتعرفوا علاش قلت لكم غنفرقوها على جوج، لان النص الاول غنخليوه ابيض والنص الثاني غنزيدوا عليه البودر كاكاو اللي كنا شفنا في المقادير قبيله. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه كلها حتى الاخر. كما كتلاحظوا معايا خليت النصف هنايا والنصف الاخر درتو هنا، يعني النصف بقى ليا ابيض كيف ما هو ونصف كيبقى ليا اسود. كناخذوا البودر كاكاو اللي شفنا في المقادير ديالنا ونديروه على هذا النصف هذا اللي بقى لنا هنايا. ناخذ واحد الخلاط يدوي ونبقاو تنحركوه حتى تيرجع لنا اللون ديالو اسود. وكيجينا في هذا الشكل هذا، يعني كيكون عندنا نص اسود ونص ابيض. دابا نمشيو باش نوجدوا الطبسيل اللي غادي نديروه في الفران، وجيو تشوفوا الطريقه كي غادي نديرو نصوبوه. ودابا كناخذوا جيب حلواني. بالنسبه لبزاف ديال الناس ما تيكونش متوفر عندهم جيب حلواني، يمكن لكم تستعملوا ميكا. انا اضطريت اليوم في الفيديو بانني نستعمل ميكا باش تشوفوا حتى الطريقه. الا ما كانش عندكم الجيب الحلواني كديروا تخدموا ميكا. حاولوا ما امكن الميكا ديالكم تفتحوها بحال ما هكا وتخليو هاد الجنب هذا. هاد الجنب هذا هو اللي نديروه في وسط واحد الكاس ولا واحد الغراف ولا شنو متوفر عندكم في الدار، نديروا له بحال ما هكا ونبداو كنعمروا الخليط اللي عندنا. حاولوا ما امكن يجينا بهذه الطريقه هذه، وكنحزموا الميكا ديالنا من الفوق بالنسبه اللي ما كيعرفش يشدها يحزمها هكا. ونفس الطريقه غنديروا حتى الخليط اللي عندنا اللي بقى لنا هنايا على الاسود، حتى هو غنديروا له نفس الطريقه.
وبعد ما حضرناهم بجوج نحاولوا ما امكن غنقطع لهم الرويس ديالهم، غير شويه ما نقطعوش شي تقطيعه اللي تكون كبيره، يعني نقطعوا غير هاد الطريف بحال ما هكا، يجينا على هذا القياس هذا. اذا ندوزو نحضروا الكيك دامي ديالنا باش تشوفوا الطريقه اللي غنصوبوه بها. نوجدو الطبسيل ديالنا اللي عندي نديرو فيه كيك دامي في الفران، نديرو له واحد بابي كويسون ونبداو بهذه الطريقه على بركه الله. نحاولوا نديرو غير واحد النقيطه هنايا، نديرو واحد الدائره هكا، ولا ناخذ هذا التلويد ديالنا نديرو فيه دائره، ونفس الشيء كنديرو في الجهه الثانيه. في الاول درنا الخرا بيضاء، دابا غنديرو العكس. لما كنكملو الكميه ديال العجينه عندنا ديال الكيك دامي نمشيو نديروه في الفرانيتاج ونطلقاو باش نشوفو المونتاج ديالو. مشاهدينا الكيك دامي ديالنا طاب، هذه هي النتيجه ملي كيطيب هكا كنحصلوا عليها. دابا نمشيو نقادو الكريم فريش مع الكناج اللي كنا صوبناه في الاول باش نبداو المونتاج ديالنا. اجيو نشوفوا الطريقه كنديروا لها وكيف غنحصلوا على النتيجه في الاخر. ندوزو مشاهدينا باش نديروا لا كريم فريش ديالنا طلع. نحاولوا ما نديروش واحد الكميه اللي هي كثيره باش ما تضيعناش، غنديروا تقريبا واحد الكاس ونص ديال لا كريم. طبيعه الحال الا كان لا كريم ديالنا ما فيهش سكر، يعني من هذوك اللي كيتباعوا مسوسين، نحاولوا ما يمكن نديروا واحد المعلقه ونص ديال السكر.
كتوجد لا كريم فريش ديالنا، كتكون طلعت مزيان، كتجي عاقده بحال ما هكا. كنحاولوا ما يمكن ناخذوا داك الكاناش اللي كنا صوبناه من قبل، نضيفوا عليها نصف الكميه ونخليو نصف الكميه الاخر للتزيين. وكنحصلوا على لاموس ديالنا كتكون في هذا الشكل هذا. ودابا ندوزو للمونتاج ديال الكيك دانا. دابا مشاهدينا ملي نبداو المونتاج ديالنا نحاولوا ما يمكن باننا نكونوا كنعكسوها. الا درنا وحده اللي بدينا الجناب ديالها بويض نديروا اللي موراها الجناب ديالها كحل. هانتوما غتشاهدوا معايا الطريقه كيفاش غتكون وغتشوفوا النتيجه كي غتكون دايره في الاخر.
وهكا كيوجد الكيك دامي ديالنا كنوجدوه بهاد الطريقه هادي. نمشيو نديروه واحد شويه في الثلاجه ومن بعد نجيو باش نديرو لا فينيسيون ديالو وتشوفوا الطريقه ديال التقديم ديالو كي غتكون دايره. ومشاهدينا من بعد ما كيبرد الكيك دامي ديالنا ندوزو للتزيين ديالو باش نشوفوا النتيجه النهائيه كي غتكون دايره. ناخذ داك الكاناج، داك الكميه ديال الكاناج اللي خلينا قبيله ونضيفوها من الفوق على هاد الطريقه هادي. نحاولوا ما امكن نخليو داك الشكلاط كيسيح هكاك شويه بالجناب، ولا بغينا نديرو له واحد شويه ديال بيبيطون شوكولا من الفوق، ولا اللي بغيتو نتوما ديك الساعه كيبقى الاختيار ديالكم. نقطعو الكيك دامي ديالنا ونشوفوه من الداخل كيف جات النتيجه ديالو، كتجي هائله وزوينه بزاف، وانا متاكد غيعجبكم الا جربتوه. وهذه هي النتيجه اللي كنحصلوا عليها، كيجينا بحال ما هكا، كيجي بنين بزاف وكيجي زوين بزاف. كنتمنى تجربوه وبصحه والراحه. وهذه هي النتيجه اللي حصلنا عليها ديال الكيك دامي. وهذه هي النتيجه اللي حصلنا عليها مشاهدينا. كنتمنى بان ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى بانكم تجربوه لحقاش حيعجبكم بزاف، لانه كيجي بنين بزاف في الماكله ديالو. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وفي وصفه جديده. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم والتفاعل ديالكم معايا.